السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة عليكم يا رب. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبخير وعلى خير دائما وابدا. كما العادة عندنا ردة فعل او فيديو زوين. هاد المرة يكون مختلف لانه ما عادش نعمل ردة فعل، لانني سبق لي عملت ردة فعل على هاد المدينة الجميلة، هاد المدينة العريقة التاريخية. واحد المدينة اللي هي ما شاء الله معروفة بطبيعتها الخلابة، معروفة بالكرز اللي هو حب الملوك كما كنقولوا ليه، يعني كيحتفلوا به، يعني معروفة به، اللي هي مدينة خميس مليانة، اللي مدينة تاريخية ما شاء الله. يعني العمر ديال التاريخ ديالها 27 قرن قبل الميلاد ما شاء الله، يعني مدينة عريقة، مدينة اللي معروفة، خميس مليانة خلاص، والناس ديالها الله يعمرها دار. انا عزازين عليا الناس ديالها، ولو انني يلاه جديدة في اليوتيوب، ولكن تعرفت على الناس ديالها الله يعمرها دار، يعني ما شاء الله عليهم الله يحفظهم. هي كاينه يعني كاينه يعني في ولاية او مدينة، لا هي مدينة يعني كاينه في ولاية عين الدفله، تابعه لعين الدفله، هادشي اللي عرفت. وهي اللي باش شنو تعجبني فيها بزاف هو يعني الضباب اللي فيها، طبيعتها والضباب. ملي كنشوف الصور ديالها تبان ليا الضباب ديما طالع، يعني ماشي طالع، هي مدينة طالعه اصلا والضباب تيكون نازل عليها، لانها مرتفعة ما شاء الله، حيت عندها ترتفع يعني مسافة 720 متر فوق سطح البحر، داكشي علاش كيكون الضباب يعني قريبه للضباب نازل عليها. ما شاء الله زوينة كما سميت انا وكما تسموها، يعني عاصمة الضباب، وهذا هو اكثر شيء جذبني ليها. ومن بعد يعني من بعد الناس ديالها الله يعمرها دار. وهذا الفيديو يعني هو عبارة عن فيديوهات قصار انا جمعتهم، خديتهم من عند الصديق ديالي، صورهم يعني كما تنقولوا حصريا، هادو ماشي تاع شي حد ديالي انا، هو صورهم وانا قلت ليه عطيهم لي وعطاهم ليا، الله يحفظه الله يجازيه بكل خير. صديق ديالي، صديق القناة بطبيعة الحال، صديق جزائري، يعني شكر كبير ليه. وجمعتهم على شكل فيديو خلاص، فايته دايرة على انا ردة فعل، يعني المعلومات ديالها في تذكرتهم. دابا بغينا نشوفوها في فيديو، نشوفوها يعني في هذا الفصل الخريف والشتاء اللي كتكون زوينة بزاف، عندها الطابع ديالها خاص، يعني جمالية في شكل على الصيف او على الربيع. هي في الربيع كتكون زوينة لان هي كما قلت لكم طبيعة عندها زوينة خلابة، وكيكون عندها موسم يعني جاني الكرز حب الملوك كيكون عندها الموسم ديالو في ماي شهر 5. صافي دابا غادي نشوفوا خميس مليانة الجميلة العريقه، شوفوا لا فيديو ديالها في فصل الخريف او الشتاء. المهم نشوفوها على الضباب، يعني هكا الضباب نازل فيها، يعني زوينة بزاف بزاف بزاف. انا اللي طلبت صراحة نديرها حيت عجبتني بزاف. يلا بقاو مع la vidéo.